السلام عليكم خاوتي وخواتاتي متتبعي اينو ميناج، خالاتي عماتي وخواتاتي في كل مكان، مرحبا بكم. راهي كاينه l'affaire اليوم كبيرة عند اينو ميناج، ما تبدليش الفيديو، كملي شوفي l'affaire ونبداوكم باول affaire على بركة الله. بسم الله ما شاء الله، طبسي زوج ثلاثة. خاوتي les prix راح يعجبوكم بزاف. دخل عندنا série تاع طبسي، ادي بالحبه كيما حبيتي، فيه 7 نوامر ولا 8. الجودة والبضاعه الشابة ولات في متناول الجميع. خاوتي طبسي هذا راه يدير 15 mille برك، 15,000 الواحد، وادي واش حبيتي، 15 mille لل plat. هذه l'affaire ما تراطوهاش، راهي كاينه la quantité. مرحبا، بدلي كوزينتك ب 15 mille برك. كيما جبنا لكم خواتاتي trois séries design بزاف شباب، qualité في الخشينه والسومه بلا ما نهضروا. le premier choix 40 في المتر، وكاين اكثر من 30 موديل الله يبارك. خاوتي هذه يجي qualité خشينه اللي ما يتقطعش واللي يفرحك كي تحطيه فوق الطابله، في اي طابله تاع صالون تاع كوزينه يطلع كامل، يخرج لك بزاف انيق وبزاف شباب ويفرحك بزاف كي تبدليه. même السعر تاعو خاوتي راهو بزاف raisonnable، 40 في المتر في الموديل الخشين. وعندنا plusieurs modèles و plusieurs couleurs كيما راك تشوفي، فيه trois séries وفيه la nappe، وعندك ما تشوف عينك وعندك ما تخير. وكاين واحد الموديل حوسوا عليه بزاف خواتاتي، هذا trois séries transparent اللي ما يجي لا خشين بزاف لا رقيق، يجي سما في الطابله، يجي ما شاء الله وما يتقطعش وما يتكرفسش. انا عاودنا وفرناه، السعر تاعو 25 الف برك للمتر، وراهي كاينه la quantité، يخلص rouleau يطبع rouleau باذن الله. وبلا ما ننساو نفرحوا خاوتنا ودراري صغار، وفرنا لكم هذا البيدون بسعر استثنائي 18,000 برك، فيه les couleurs، يجي complet تاع بحر. هذا profiter منه لوليدك كي تجي باش ما يبكيش، 18,000 برك حصريا عند اينو ميناج. ورانا عودنا وفرنا افضل رواحه راهي متوفرة، افضل ventilateur، هاد la marque سوبر كارا راهي بسعر de promo، سومتها 350 الف. la quantité راهي كاينه منها وكاين plusieurs modèles واحد اخرين. وراهم مسلم عليكم هذا ال service cute الله يبارك. كيسان شابين وفرنا لكم هذا الموديل خاوتي، السعر تاعو 50,000، ستة كيسان كيجوا بال doré الله يبارك بزاف شابين، ب50,000 برك للستة. والسلعة تاع البلاستيك كالعادة خاوتي، غير الجديد غير الحصري، بسم الله ما شاء الله. تشوف السلعة تقول كامل تاع l'importation، هي بارك الله بسم الله ما شاء الله يتخدم كامل في الجزائر. dédicace كامل لوزينات اللي راهم يخدموا المقله الجزائرية وراهم يخدموا البلاستيك تاع الجزائر، راهي متوفرة quantité و qualité تاع مقلة حاجة ما شاء الله. وكاين واحد l'article نوريه لخاوتي، surtout وقت على البحر، هذا يدار الداخل في ال glacière اللي فيه الماكلة وماشي غالي، فيه trois dimensions، سعر تاعهم 10,000 وكبيره كامل 15 mille. هذه تصلح لك بزاف pratique، بزاف تحتاجيها في كوزينتك ولا للتحواس. ودخلت عندنا مقلة جديدة تاع باديلا خاوتي، crêpière وفيها كامل les numéros، هذه صناعة جزائرية بامتياز وسعر تاعها راهو بزاف شباب واستثنائي. و service à café دخل عندنا هذا الموديل خاوتي، سعر تاعو 550 الف وفيه 6 ولا 7 les motifs الله يبارك. دوك ن partager مع خاوتي كامل les modèles تشوفوهم. هذو les modèles كان عليهم اقبال كبير الله يبارك، خلاصو رانا عاودنا وفرنا كامل les motifs وكامل les modèles، وسعرهم خاوتي كالعادة 550 الف لل service، يجوا 6 صغار و6 كبار. مرحبا بكم. راه متوفر عندنا هذا الكاس موديل جديد يجيب trait doré، 6000 السعر تاعو، 6000 الحبة ويجي un casse. الكسرون الله يبارك راهي متوفر عندنا موديل تاع l'importation، يجوا 4 pièces كيما هكا ب 550 الف، ماشي تاع local. au même temps رانا وفرنا لكم شوية تحلية تاع تيفال، مقالي في التيفال حاجة ما شاء الله. service تاع لاتاي خاوتي، ماشي هذا الموديل، هذا الموديل 250 الف، و même temps deuxième modèle اللي شفا عليه كاين هذا الموديل ب 250، وهذا الموديل اللي شفا عليه كان سمتو 480، راهو برومو ب 250 الف. هذا الموديل راهو حصريا برومو 250 الف، روحي profiter منه، يجي perforé حاجة ما شاء الله، السعر تاعو 250 وراهي كاينه la quantité فيه. هام les modèles الله يبارك فاش يجوا دايرين 250 في هذا ال deux modèles، وراهم كاين plusieurs modèles في ال service تاع لاتاي، في les ramequins تاع ال flan، اي حاجة تحتاجها باذن الله راهي متوفرة. وال service à table الناس اللي كتحوس على الموديل اللي خلاص تاع 550 الف تاع 600 الف، راهم عاود توفرت la quantité وكامل les couleurs باذن الله تاع 25 pièces اللي لحقوش عليه راهم متوفر و la quantité راهي كاينه ان شاء الله. même هذا الطبسي خالتي راهو affaire، راهو سومه شابه، فيه واحد 6 نوامر ولا 7 ثانيت، تدي بالبياسه كيما حبيتي، السعر تاعو راهو استثنائي. مرحبا بكم، تما تجي ديري l'affaire باذن الله، راه في 7 نوامر ولا 6 نوامر الله يبارك، راهم كامل متوفرين. وكالعادة نختموا بالبضاعه شابه الله يبارك، راهو متوفر اكثر من 20 موديل تاع service à café، modèle ينسيك في خوه. les prix تاعهم يبداو من 250 الف jusqu'à مليون وزيادة، كامل les couleurs، عندك ما تشوف عينك باذن الله، وعندك باه تغيري عديانك الله يبارك، حاجة ما شاء الله. toujours البضاعة باذن الله. ما تنساوش خاوتي عاونونا ب j'aime. Commentaire و partage، ومرحبا بكم toujours في محلكم المفضل اينو ميناج. السلام عليكم.